عن حبهم لوطنهم وفخرهم واعتزازهم به. من خلال نشيد جميل راقت لهم كلماته للاحتفاء بهذه المناسبة الوطنية وهو بعنوان موطني. هذا النشيد يعد نشيدا عربيا عريقا رأى النور في أرض فلسطين، ثم انتقل إلى أرض العراق، ثم جال المنطقة العربية، فاعتبر نشيدا خالدا يبث المشاعر الوطنية ويعبر عن اتحاد الدول العربية، بل أصبح رمزا لحب الوطن والدفاع عنه والافتخار بتاريخه المجيد. المجد يبقى خالدا بين الأمم، ما بالكم لو كان من أرض الهمم. أرض الكرامة والشهامة صيتها، قد جال أرض العروبة والعجم. أرض نمت فيها الأصالة والشيم، تاريخها يروى ولو طال الزمن.